السلام علیکم ورحمۃ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری عشرے کے حوالے سے جو عمل تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے تھے۔ حدیث کے الفاظ ہیں وشد مئزرہ، آپ عبادت کے لیے ایکٹیو ہو جاتے، کمر بستہ ہو جاتے۔ وأحیا لیلہ، اور آخری عشرے کی راتوں میں خصوصاً جاگتے۔ وأیقظ اہلہ، اور نہ صرف خود عبادت کرتے جاگتے بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے۔ تو میں بھی اپنے بیٹے عبدالعزیز کو ایک انتہائی فضیلت والا عمل صلاۃ التسبیح سکھا رہی ہوں، اور ریکارڈ کرنے کا مقصد ترغیب دینا اور بچوں کو سکھانا ہے۔ اس کی بھی زندگی کی پہلی صلاۃ التسبیح ہے، اس کو طریقہ نہیں پتہ، تو اسی لیے میں بآواز بلند پڑھوں گی تاکہ یہ سیکھے اور پھر تا حیات پڑھتا رہے اور میرے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ صلاۃ التسبیح کی فضیلت مسلم ہے، اگرچہ کچھ لوگ اختلاف کرتے ہیں، لیکن جس حدیث کو سامنے رکھ کر میں عمل کر رہی ہوں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا عباس رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اے میرے چچا جان، کیا میں آپ کو ایک ایسا عمل نہ بتاؤں کہ جب وہ آپ کریں تو اللہ آپ کے سارے گناہ معاف کر دے۔ غفر اللہ لک ذنبک 10 خطار، اولا وآخرہ، سرہ وعلانیتہ، قدیمہ وحدیثہ، صغیرہ وکبیرہ۔ الغرض زندگی کے سارے گناہ جو جانتے بوجھتے ہوئے انسان کرتا ہے یا خطاً کرتا ہے، جو اعلانیہ کیے، جو باطنی کیے، چھوٹے بڑے سارے گناہ اللہ معاف کر دے۔ اور طریقہ بھی حدیث میں ہے کہ 4 رکعات پڑھنی ہے بیٹا، اور پہلی رکعت میں 15 بار صلاۃ التسبیح ہم جو ہے جس کے لفظ کے ساتھ یہ تسبیح ہے، یعنی صلاۃ التسبیح ہم کہتے ہیں، تو اس میں ایک تسبیح ہے جو ہم پہلی رکعت میں اور ایون ہر رکعت کے قیام میں 15 بار پڑھیں گے۔ سورۃ الفاتحہ کے بعد دعا استفتاح، سورۃ الفاتحہ اور قرآن مجید کی تلاوت کا کچھ حصہ، پھر 15 بار سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ پڑھنا ہے 15 بار۔ اور پھر اس کے بعد رکوع میں، رکوع کی تسبیح کے بعد 10 بار، پھر اس کے بعد قومے میں 10 بار، پھر سجدے میں، پھر سجدے 2 سجدوں کے درمیان میں، پھر دوبارہ دوسرے سجدے میں، پھر اٹھتے ہوئے بیٹھ کر پہلے ہم 10 بار یہ تسبیح پڑھیں گے، پھر کھڑے ہوں گے، اور اسی طرح 4 رکعات، ہر رکعت میں 75 ٹائمز، اور 4 رکعات میں صلاۃ الیا، یہ 300 بار ہو جائیں گے۔ یہ صلاۃ التسبیح ہے، اور ریکارڈ کرنے کا مقصد ترغیب دینا اور بچوں کو سکھانا ہے، اور یہ عبدالعزیز کی زندگی کی پہلی صلاۃ التسبیح ہے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو توفیق دے کہ یہ تا حیات پڑھتا رہے اور میرے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ آپ کا سب سے آتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر سبحان سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر سبحان سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله
ڈیئر ناظرین، خوش آمدید، مرحبا اینڈ ویلکم ٹو مصباح احمد سوشل میڈیا۔ میں اپنے چینل پر نئے آنے والے تمام صارفین سے درخواست کرتی چلوں کہ یوٹیوب کے اس تعلیمی، اصلاحی اور تربیتی چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت پہنچے۔ ظلم و جہالت کے بازار میں اٹھنے والی آواز کو لائک، شیئر اور کمنٹ کی صورت میں سپورٹ کریں۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ کی عملی مثال بنیں۔